ظل التهديدات التركية على شرق الفرات، وبعد القرار الأمريكي المفاجئ بالانسحاب من شرق الفرات، وأيضا الانقسام الداخلي الكردي الذي هو أصلا معقد وفي مشكلة حقيقية، لا شك أن الآن الكرد يعانون من الصعوبة في اختيار ما يمكن أن يساعدهم على تجاوز هذه المرحلة. هذا الإرباك بوجه عام لا يمكن الآن أعتقد بأنه ليس أمام الكرد سوى العودة إلى الذات، يعني الواقع الكردي. كيف يمكن لهم أن يتجاوزوا الخلافات الداخلية أولا؟ ثانيا، كيف يمكن لهم أن يتفاهموا على اختيار خيار قد يساعدهم على تجاوز هذه المرحلة؟ أعتقد بأن الخيارات صعبة، ولكن مع ذلك هناك فرصة الآن حقيقية أمام الكرد إن استطاعوا أن يتجاوزوا الخلافات الداخلية. أؤكد على الوحدة الصف الكردي، لأن المراهنة على العامل الخارجي أوقع الكرد في ظل هذه السنوات الثمانية في ظل فشل مستمر. لم يكن دائما هناك أي استراتيجية أمام الكرد، دائما كان المسألة مسألة تكتيك. أعتقد بأن الكرد يحتاجون إلى أن يكون هناك موقف استراتيجي يعتمدونه في علاقاتهم الداخلية، الذي يمكن به كما قلت تجاوز هذه الصعوبات. طبعا الخيارات الآن أعتقد تكاد تكون محدودة، رغم وجود الآن محاولات من قبل النظام السوري، من قبل الروس، من قبل الإيرانيين والذين يتواجدوا في القامشلي، وهناك وفود أيضا موجودة في حميميم وأيضا في دمشق. الكل يبحث عن آلية ليستطيع أن يستفيد من هذا الفراغ الذي يشكله قرار الانسحاب الأمريكي. ولكن الكرد وحدهم يمارسون نفس السيناريو والآليات السابقة التي أوقعت الكرد بهذا الفخ، بأنهم دائما يكونون أسيري هذا العامل الخارجي أو ذاك. عدا عن الخطر التركي الذي دائما يكرر تهديداته للمنطقة، هناك أيضا خطر من عدم التفاهم مع النظام، وبالتالي أن يهاجم النظام مع حلفائه لهذه المنطقة. وأيضا قد يكون دفع داعش باتجاه هذه المناطق، أو خلق فتنة داخلية في المنطقة بين المكونات. وهناك مخاطر جدية على الكرد لابد من أن يتم التصدي لها، ولكن ليست بهذه الآلية التي تتم من خلال استفراد هذه الجهة أو تلك. لابد من موقف كردي موحد، وهو الذي قد يكون مساعد، وهو أيضا جاء في وقت متأخر أيضا. ولكنني من حيث الآليات قد أشعر بأنه هناك الأمل ضعيف جدا، وللأسف ما يقدم عليه الكرد وما يتم ممارسته من خلال العمل اليومي أو التكتيك القائم، أعتقد بأنه لا يختلف كثيرا عن نفس الممارسات، وهو فقط كل طرف يجد بأنه هو الذي يمثل الكرد في هذه المرحلة، وهو القادر على الاستفراد بالقرار الكردي. وهذا ما يضعنا في أن نكون دائما أسيري هذا المحور أو ذاك، هذا الموقف الخارجي أو ذاك، ولكن ليس هناك من آليات داخلية تساعد على أن نتصدى ككرد في هذه المرحلة لهذه المخاطر جميعها.